عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق. سعيد بن سلمة المخزومي المدني الثقة. نعم. عن المغيرة بن أبي بردة، ويقال فيه المغيرة بن عبد الله بن أبي بردة، الرجل وثقه النسائي وثقه ابن حبان، لكن قال علي بن المديني المغيرة بن أبي بردة رجل من بني عبد الدار روى عن أبي هريرة ولم يسمع به إلا في هذا الحديث، فهو إذن مجهول. وسأحدثكم إن شاء الله عن الجهالة. نعم. عن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار. عبد الدار هذه قبيلة من قبائل قريش، منسوبة إلى عبد الدار بن قصي بن كلاب. عبد الدار هذا أخو عبد مناف بن قصي. عبد مناف هذا هو الذي من أجداد رسول الله صلى الله عليه وسلم في عمود النسب. عبد الدار أخو عبد مناف. قصي ابن كلاب كان له بنون أربعة، كان له عبد مناف وعبد الدار وعبد العزى وعبد، هؤلاء بنوه الأربعة. يقال إن الدار الذي نسب إليه عبد الدار يقال هذا كان إلها من آلهتهم. وقيل إنها قصيا ذكر قال عبدت اثنين من بني لآلهتي، وعبدت واحدا منهم لداري، وعبدت واحدا منهم لنفسي. فالله أعلم الدار كان إلها أم المقصود بالدار دار قصي. وقصي هذا كانت له مآثر في قريش، كان سيدا من سادة قريش، وكانت له مآثر، كانت له مكرمات. مآثره كان له حجابة البيت، حجابة البيت وسدانته وحفظ مفاتيحه، هذا مكرمة. كانت له الرفادة هو الطعام الذي يطعم للحجيج. كانت قريش تجمع له المال ليشتري به الطعام الذي يطعم به الحجيج إذا جاء موسم الحج. وكانت له السقاية، فكان يسقي الحجاج في موسم الحج، وهذا طبعا قبل أن يحفر عبد المطلب زمزم. في ذلك الوقت الماء هذا في تلك الصحاري شيء ثمين، فالذي يوفره للحجيج لا بد أن يكون سيدا من سادة الناس. هذه المكرمة الثالثة. الرابعة كان له اللواء، وهي الراية في الحرب. والخامسة، المكرمة الخامسة، كانت له دار الندوة. هذه الدار هي التي كانت تجتمع فيها قريش، فلا يبرم أمر إلا في دار الندوة. عبد الدار بن قصي كان أكبر بني قصي، كان أكبر إخوته، وكان قصي شديد المحبة لعبد الدار. لكن عبد الدار هذا كان خاملا، كان مضعفا، لم يكن في النباهة والعقل كإخوته. ومثل هذا لابد أن يخمل ذكره. إذا مات قصي فأراد قصي لمحبته في عبد الدار أن لا يخمل ذكر عبد الدار، ماذا فعل؟ أعطاه هذه المآثر الخمسة، جعلها فيه من بعده، فصار في عبد الدار الرفادة والسقاية والحجابة واللواء ودار الندوة. فبقيت هذه المآثر في بني عبد الدار حتى نشأ بنو عبد مناف وكثروا وسادوا، فاستحقروا بني عمهم أن تكون لهم هذه المآثر كلها وأن لا يكون لهم شيء، فأرادوا أن يأخذوها منهم قهرا. فحالفت بنو عبد مناف قبائل من قريش، وحالف بنو عبد الدار قبائل من قريش، وتهيأت قريش للحرب. فمن الذين حالفوا بني عبد مناف حالفتهم بنو زهرة بن كلاب، وبنو تيم بن مرة بن كعب، وبنو الحارث، وبنو أسد.
فهؤلاء الأربعة مع بني عبد مناف 5 قبائل. وحالفت بني عبد الدار 4 قبائل أخرى، وهي بنو سهم بن عمرو بن هصيص، وبنو جمح بن عامر بن هصيص، وبنو مخزوم وبنو عدي. فتهيأوا للحرب. قبيلتان من قبائل قريش خرجت عن هذه الفتنة، وهم بنو محارب وبنو عامر، وشرعوا يمشون في الصلح. فاصطلحوا على أن يكون لبني عبد مناف السقاية والرفادة، وأن يبقى لبني عبد الدار اللواء ودار الندوة والحجابة. أما اللواء فقد بقي فيهم إلى أن جاء الإسلام، فصارت الراية في الحرب راية الإسلام. وأما الحجابة فهي فيهم إلى يوم الناس هذا، وتبقى فيهم إلى يوم القيامة، لا ينزعها منهم كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا ظالم. وأما الندوة فقد بقيت فيهم حتى كان حكيم بن حزام باعها إلى معاوية بن أبي طالب وتصدق بثمنها. فقيل له لاموه كيف يبيع مآثر قومه وآبائه، فقال إنما المآثر في الإسلام بالتقوى وليست بدار الندوة. هذا الذي ذكرت لكم هو الذي نظمه الشيخ البدوي رحمه الله في قصيدته التي يقول فيها: حجابة سقاية رفادة لواء الندوة بالقلادة. هذه المآثر 5 كأنها قلادة، حلا قصي بها ابنه عبد الدار. سقاية حجابة سقاية الرفادة لواء الندوة بالقلادة، أتحف قصي أتحف عبد الدار إذ رآه دون مدى إخوته مداه، وإذ بنو عبد مناف سادوا أخذ حلاه كلها أرادوا، وحالفوا لأخذها بالقهر منهم بطونا 5 من فهر. شكون هذه البطون؟ زهرات تيما حارثا وأسدا، 5 على أمثالها كانت يدا، وعمة النبي طيبتهم. لما اجتمع حلف بني عبد مناف جاءت عاتكة بنت عبد المطلب عمة النبي صلى الله عليه وسلم وصنعت طيبا وأتت به إلى البيت الحرام، وشرع أولئك غمسوا أيديهم في ذلك الطيب، فسمي حلف المطيبين. بنو عبد الدار لما اجتمعوا مع القبائل التي ذكرت لكم ذبحوا جزورا، فقال قائل منهم: من غمس يده في دم هذا الجزور فهو منا. فغمس أحدهم يده ثم لعقها، فسمي هؤلاء لعقة الدم. فكان حلف المطيبين وكان حلف لعقة الدم. قال هو البدوي رحمه الله: وعمة النبي طيبتهم بطيبها المطيبون اسمهم، وأدخلوا في الطيب أيديهم ومسحوا البيت بها إذ أقسموا، لأنه لما أدخلوا أيديهم في الطيب مسحوا بأيديهم البيت الحرام وأقسموا على أن يكونوا يدا على أعدائهم. فلذلك قال هو: وعمة النبي طيبتهم بطيبها المطيبون اسمهم، وأدخلوا في الطيب أيديهم ومسحوا البيت بها إذ أقسموا. ثم ينتقل إلى الفريق الآخر فقال: وحالفت كذاك عبد الدار قبائلا من فهر الأخيار. من فهر، وفهر هو فهر بن مالك بن النضر، والنضر وقريش. وحلفت كذاك عبد الدار قبائلا من فهر الأخيار، هصيص مخزوم عدي وخرج محارب وعامر عن الهرج. إلى أن يقول: لعاقة الدم سموا إذ لحسوه. لعاقة الدم سموا أولئك إذ لحسوا ذلك الدم. ثم بصلح أخذت رفاده سقاية عبد مناف السادة. نعم.